السلام عليكم ورحمة الله. رسالة لأصحاب المطاعم والكافيهات والحاجات هذه. طيب والنهاية ايش تبغونا يعني؟ كيف نسوي دحين؟ جبتوا لنا غضب الله، جبتوا لنا الأمطار والصواعق ولا هذا العواصف. يعني ما نستغرب لو جاء فيضان في جدة بسببكم. كل حاجة تحصل في البلد هنا غضب فيه منكم. فاتحينها افتتاح مطعم ولا انفتاح ولا ايش هو ده؟ ايش قلة الحياة هذه اللي قاعدة بتصير في بلد الإسلام؟ تستغلوا الناس في الحج، والناس فكروا الحكومة نايمة راحت الحج، تفكروا الهيئة راحت المطاوعة كلهم في مكة، خلاص جدة خلاص صارت دشرة. ما تستحوا على وجيهكم، استحوا على وجيهكم، خلي اكسبوا بالحلال. الله يفتح لكم يا شيخ باب على جهنم، زي ما نكبتوا بنات الناس فضحتوهم. نص البنات في السجن وآبائهم يروحوا يطلعوهم من السجن بسببكم، ويروح يكفل بنته بسببكم. وانتوا والأمهات اللي قاعدين يرسلوا بناتهم رايحة مع صاحباتي، فين صاحباتي؟ انت أم، الأم مدرسة ولا حارس عمارة ولا ايش قصة الأم هذه؟ فين أيام الزنبيل؟ لما كانت الأم تدلدل الزنبيل من بيتها كده، تحط الفلوس فيه، مر أي واحد يقضي لها. صار الرجال دحين هو الزنبيل في البيت، والأم هي اللي تروح تقضي. أنت يا أبو البنت إيش دورك؟ قاعد لي كل مع أصحابك ولا رايح جاي ولا تقول رايح أدور رزقي. طيب ما تحاسب الأم هذه، الأم الهبلة هذه اللي قاعدة تطلع بنتها، ما تحمي بيتك وتشوف لك حل. وأصحاب المطاعم الله ينتقم منكم، تفتح مرقص قاعد أغاني ورقص ومختلط، وفي النهاية البنات ما يتجوزوا، عوانس خلاص انكشفوا قدام الناس وانفضحوا. الله ينتقم منكم يا شيخ، وينتقم من كل أم ما تحافظ على بنتها وتخليها تروح كده. بنات الناس قعدوا عوانس، بنات الناس، والأم المصيبة تخلي بنتها تروح كده عادي، ولو راحت فرح تخليها تتكشف، تلبس عاري وقصير، لا وتقول بنتي قاعدة ما حد يتجوزها. مع الحريم كلهم قاعدين يدوروا المستر لولدهم، البنات انفلتوا قاعد تلبسيها عاري تكشفي لحمها قدام الناس. مين اللي تتشرف انها تاخذها لولدها؟ قولي لي مين انت لو ولدك ما تاخذيه لها، فكيف تكشفي بنتك وتسببي لها العنوسه؟ وفي النهايه حبقبق، انتوا اللي سويتوا الحبقبق. قال لك البنات صاروا بويات، بويات مع بنتك مفلوته، مفلوته عند لان الحريمه صاروا خلاص، البنات التانيين صاروا كده كده انفتنوا فيها، قلبوا حبقبق بسببك انت. امسكي بنتك في بيتك واحفظي بنتك، ما احنا ناقصين. قال لك جدة حيصير فيها فيضان بسبب، ما نستغرب، انتوا السبب، جبتوا لنا المصايب، جبتوا لنا الفيضان، جبتوا لنا غضب الله. 10 ذي الحجة، الله اقسم بالعشر والفجر وليالي العشر، تقوموا تسووها مراقص واغاني، تبقى تحسب الله غافل عما تعلمون. الله ينتقم منكم يا شيخ يا أصحاب المطاعم، وينتقم من كل أم ما تحافظ على بنتها، الله يجعلها بالمرضى الخبيث يا رب. كل أم ما تحافظ على بنتها وتفلتها كده، الله يجعلها بالمرضى الخبيث اللي يعجل بها إن شاء الله. بطن الأرض خير لها من ظهرها. حسبي الله ونعم الوكيل في كل أم كده تفلت بنتها، الله ينتقم منها. يا أمي مو كل أم، الأمهات مو سوا. اسكتي يا جزمة، اسكتي انت، لو لقيتي فرصة تروحي، لكن قعدت لك هنا باللي في رجلي انا يا امي. لا بس ما كل الامهات، في امهات محافظين، محافظين في محافظة جدة. هيا اسكتي، اسكتي بس من جد والله العظيم، قسما بالله يا امي، يا بتروحي خلاص بلا كلام. رسالة لكل ام، لكل مطعم، لكل رجل دين، لا يجينا غضب الله. جدة بتغرق بسببكم، نسمع في الأرصاد الجوية وهذا والدعايات. الله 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 قادر، غضب الله، مؤشرات غضب الله جاتنا، والعواصف. العواصف والمصايب بتجينا اكتر بسببكم. انفلات، قال لك مطعم افتتاح، انفتاح. الله يحرقك ويحرق مطعمك ويحرق المرقص والاغاني اللي سويتها يا مجرم. دمرت بيوت الناس، ضيعت البلد بسببك. الله ينتقم منك وينتقم من كل ام تفلت بنتها، يجعلها بالمرض الخبيث اللي طير لها صدرها من مكانه، سرطان ان شاء الله يجي لها اي واحدة تفلت بنتها. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم.